وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب فاطر السماوات والأرض جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا. الله يا مولانا الله يفتح عليك. يذرأكم فيه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. له مقاليد السماوات والأرض يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. الله أكبر. الله يفتح عليك يا شيخ غير الله. الله أكبر. وحدوه. إنه بكل شيء